واش عرفتي شنو غادي دير الا كنت خدام حتى واحد النهار طلع لك الدم من تماره؟ غادي تلوح الزمار وتلوح كل شيء وغتشد بجريه للدار، وجيب واحد الجبانيه ديال الدريه بحال هادي وخوي عليها شي لبينه، surtout الا كانت جاية من العروبية. واخا تعرف تجيبها sur commande، راه ما خاصك والو، راه stress كيكون عامل الجوع. راك غادي تحس براحة البال وتماره ديال الدنيا كلها غادي تخفف عليك وما تبقى تحس بوالو، واخا تكون باقي ما شديتي تريال في الخدمة. وجرب هاد القضية، ملي يكون طالع لك الدم سير كول surtout شي حاجة طبيعية بحال التصايكيكه ولا شي قصريه ديال الباداز ولا البلبوله ديال الشعير مسقيه بالحلبه والبصله الحمراء، وتفكرني. وما تبقاش تدور ببوكاديوس، راه بحال كتاكل في الزفايطي. وملي تسالي نعام سيدي تكا وغمض ليا عينيك ودير ليا اليوغا. والبشير قالوا ناس زمان، اش غيقولوا ناس زمان؟ سير تنعس، راه 2:30 هادي ديال الليل، انت باقي فايق. اش باقي فايق دير درك؟ سير تنعس، تصنت على عظامك.